صباح الخير عليكم. شخباركم؟ كي دايرين مع سيدنا رمضان؟ كنتمناو تكونوا كلكم على خير. دونك اليوم جيتكم غادي نصاوب دي سالي بواحد العجينه سهله والحشوه ديالها. دونك غادي نبداو على بركه الله. بسم الله. دونك هنا عندي جوج كيسان ديال الحليب دفيتو شويه. انا غادي نعملو هنا جوج كيسان ديال الحليب، الكيسان ديال العنبه. فوالا جوج كيسان ديال الحليب. غادي نضيف ليهم الخميره، نضيف لهم واحد المعلقه ديال الخميره ديال الحاشكم. فوالا معلقه ديال الخميره. نزيد ليها شويه ديال السكر، معلقه ديال السكر معبوره، معلقه ديال السكر. نخلطهم مزيان. نزيد واحد كاس ديال الزيت نباتي. فوالا هنا عندي بيضه خليتها بوغ لا دوغور، ولو بلون والبيض ديال البيض انا زدتو في الخليط. دابا غنزيد الطحين. دونك هنا لا فارين درت 5 كيسان على حسب النوعيه ديال الطحين اللي عندكم. دونك انا غادي نشوف شحال غادي يقدني. المهم هنا راه عندي 5 كيسان معبورين مغربلين. انا غندير هكا شويه. هاد الفطائر كيجيو زوينين، كيجيو خفاف كيجيو ساهلين. نحطو الخليط. ناخدو 5 كيسان معبورين. دونك نتوما على حساب النوعيه ديال لافارين. دونك غندير غير شويه حتى تجمع ليا لاطاط. هنا عندي مليحه. لاطاط كتجي شويه خفيفه، متجيش غليظه. المهم انا عندي 5 كيسان، الا ما قدوش غادي نزيد. كنظن غيزيدوني 5 كيسان يقدو. من بعد غادي نزيد الخلط بيدي. اليد هي اللي كتحكم في لاطاط. فوالا غندير هكذا وغادي نخدم يدي. دونك كنشوف العجينه تبقى خفيفه. خمسة كيسان. فوالا العجينه هي هذيك. نجمع الجناب ديال البول باش العجينه تجمع لي مزيان. هاد الفطاير ساهلين وكيجيو رقيقين، والحشوه لكم الاختيار كل واحد باش انا اليوم جبتكم حشوه سامبل، وانتوما كديروا ليسونسيال سي لاباط. جربوها زوينه هاد لاباط. نخليها شويه تجمع صافي على بات. نص شويه ديال البيض فارين غير خدمتي. هنا ندير شويه هنا غير شويه باش نجمع العجينه ونخليها تخمر شويه ونرجع لكم. فوالا شوفوا العجينه كيفاش رجعت، بيض جمعات زوينه تجي خفيفه. فوالا شوف ما بقاش كتلصق ليا في لو بول.
نزيد شويه غير باش تجمع. فوالا ونخليها تخمر. ضروري غنخليها تخمر واحد قسمين هكذا، قسمين. غادي باش نطلقوها ونديرو بها فوالا. دونك غنخليها تخمر شويه. غنبدا لكم على الحشوه. دونك هنا الحشوه خديت لي زيبينار. خديت لي زيبينار، هما لي زيبينار. درتو مع الفلفله الحلوه، شويتها كتعطي واحد المذاق زوين. شويتها ودرت مليحه وزيره فقط. وهنا درت عاوتاني درت هنا الدجاج، الفيلي ديال الدجاج شحرته. ما بغيتش نصوب قدامكم باش خصها لافاش تكون بارده. صوبتهم قبل خليتهم بردوا. دونك هنا عندي الدجاج درتو لي ملحه ولي بزار وشويه ديال لي زيبينار حتى هما. المهم غادي كلشي غادي يتخلط. دونك غادي نخلو الخميره العجينه تخمر شويه ونرجع لكم. دونك العجينه هي دابا خمرات. العجينه هي خمرات. وغادي نحطها هنا في البلون دو طاباج. كتجي ما كتلصقش، زوينه خفيفه. دونك غادي نطلقوها. نطلقها شويه من بعد نطلقها بالبانسو. نقسمها بعدا. شفتوها باش نديروها قطعات صغار بحال لي بتي بان ولا المهم عندكم الاختيار ديروا كيف ما بغيتو. دونك انا جاوني 3 شويه كبار غنقص منهم. نقص منهم شويش. صوتها غادي نجمعها. هادي شويه البيضه. لاباط راهي ساهله وزوينه. وفي نفس الوقت يمكن لكم تعملوا هاد العجينه وتديروا الحشوه وتخلوها في المجمد. هي كتطلع كتبقى زوينه باش تاكلوها في ساعتها. نقدروا نحضروها قبل. جاتني كبيره بزاف. غنخليها نقص منها شويش معليش. فوالا. دونك غادي نبدا نقرصهم. خليتهم ندير الاولى. يعني تتميزي فيه هو عندك.
نقادهم. باش ما نضيعش الوقت هكا كلهم. ومن بعد ناخذ الحبه ونعمر الحشوه. الفران هو شاعل، نعاود نخليها تخمر شويش ومن بعد نديرها في الفران ان شاء الله. منعطوهاش بزاف، شي رقيقه، غير خصها تطلق شويه وصافي. من بعد غادي نقادها. دونك انا الحشوه صورتها قبل باش ما نطولش الفيديو. دونك كلشي كيعرف كيفاش يصوتي لي ليجين شي واعر. غير الطاقه كيما درت لها، عاد من بعد نرجع لا فاصوني درتي باه. تقدروا ديروهم لاباط سو فورم ديال مسملات، تقدروا كاين بزاف ديال. دونك هذا لو مول ديالي درتو الورقه ديال الفران. فوالا زيد شويه هكا من الجناب. ندير عندي التباع. الوغ غادي نعمل صغيبه دو ميلان، شويه ديال الفلفله الصوت، شويه ديال الدجاج. فوالا باش يقدوني كاملين. فوالا شويه ديال الجبن. فوالا كندير لهم هكذا، نشدوهم هكا، نخليهم شويه باش باين لا يتنفخوا، عندهم اتساع في يتنفخوا. فوالا نشدوهم مزيان. ساهل سورتو لاباط كتعاون. Alors voilà, suivante, elle est là. Voilà. دونك راه فيهم زيت البلديه، مكنعرفش نديرو ديدان، نديرو هكذا. انا خليتهم بالعالي باش ملي غيتنفخوا عندهم اتساع في اللي غادي يطيبوا. فوالا عاد كتشدوهم مزيان. فوالا كترجعوهم هكا بكبه فارين بشويش. فوالا الفلفله الحلوه الحمراء شويه كتجي لذيذه، في الطياب. انا كنديرها في بريسك تو في صوص كتعجبني. كاين واحد الطريقه دابا نصاوبها لكم ديال الفلفله كوم صوص، تنجي لا فيغ بروشين فيديو نعملها ان شاء الله. فوالا دونك هنا الجبن تقدروا ديروا الجبن اللي بغيتو، با اوبليغاتوار اللي بغيتو اللي كيعجبكم اللي كديروا في الدار. فوالا نشد مزيان لي كوان. فوالا نخليها تزيد تخمر شويه. لا اله الا الله.
دونك هانتوما فهمتوا الطريقه. انا غادي نكمل هادو اللي بقاو لي ونتلاقاو بوغ لي فينيسيون. نعطيش لكم لا فيديو ها بحالكم يا ما راه غادي تنفخوا. هادو ما عنديش فيهم الجبن، عندهم الفرن. بقاو لي غير جويجات صافي. غادي نكمل معكم كنزرب ما يتعمروش بزاف الحشوه القياس. كيجيو زوينين حتى في ايام العاديه بلا رمضان كيجيو زوينين ياخذوا بور لو غوتي الدراري ولا لي ساندويش بور ليكول. دونك هذا غنزيدو هنا. دونك غادي نخليهم يخمروا، نخليهم شويه يخمروا ومن بعد غندير لهم البيض الصفر ديال البيض ونرجع نخليهم شويه يخمروا من بعد ندهنهم ونرجع لكم. الخبيزات راهم خمروا. دونك هنا درت الصفر ديال البيض اللي كنت درت في الاول خليته هذا قطره ديال الخل. غادي ندهنوا هاد الخبيزات بالصفر ديال البيض وغندير فراوله كيسخن غنخدمو. اللي بغى ما بغاش يدير بيض ما يديروش، البيض كيجي لا دوغور. دونك هادو شاطوري درتهم هنا في هاد التيمون. هادو درتهم فورم سيتلات. دونك هاد السيت هذا شوف غنصوب البيض. ما تبقاش شويه قاعد نحطو ندير هاد الخبيزات كيصلحوا ميم بوغ انتي كامبينغ، واحد اللي يمشي للبحر ولا للغابه كيجيو زوينين في نفس الوقت ولداد و كما تشوفوا تصاوبوا بيديكم تعرفوا شنو فيها. فوالا دونك هنا ندير يمكن نغلط فيها داك الشيء. فوالا منساهاش. هادو جوج غير شاطر كيراباط وعجبني نديرهم هكا بحال سيبلات غيجيو مقروشين غيجيو زوينين تاهما في نفس الوقت. لا خمرات هادي تبارك الله. الوغ نرجع لهنا ندير واحد الفرماج
صافي شويه نفوس 4 غنديرهم فقط. هذا غنديرهم في الفران ونتلاقاو في الشكل النهائي ديالهم. خمروا تبارك الله. دونك نتلاقاو ملي غيخمروا نتلاقى معكم من بعد. خمروا هاد الخبيزات فطائر درتهم في الفران طابو. ها هما دابا خرجناهم من الفران. نتوما كتشوفوا جاو هشاش سورتو لاباط. نقول لكمش كيفاش جات لاباط غزاله بقى سخيخنين. هادو لاباط كنشاطلي درتها في هاد البتيمول غير جويجات شي فوالا. دونك كنتمنى ديروا هاد لاغوسيت و باغ ميم اوكازيون كتكون الناس اللي كيدخلوا عندي ماشين سان في توجور بليزير. يلا خليتكم على خير وصحه فطوركم.